هاي beauties، أنا جينا. النهاردة التوتوريال ده هيبقى بالعربي بس أوريكم ازاي أنا بعمل highlights وكونتور بكريم وباودر وكل حاجة على highlights وكونتور. أنا بحب highlights وكونتور خالص. ميك اب هي ارت، ممكن تعملي أي حاجة بالميك اب تخلي وشك شكله أرفع ومناخيرك تبقى أصغر، تدي وشك ليفت، تخلي شفايفك أكبر، عيونك أكبر. ممكن تعملي كتير بالميك اب. أنا أشرح لكم إزاي تعملوا كل ستيب، وكمان أشرح لكم ليه هي مفيدة وأساعدكم إزاي. celebrities والناس مشهورة دايما بتلعب بالميك اب عشان تخلي مناخيرهم صغيرة والفيتشرز بتاعتهم أحسن، بس الناس بتفكر هما بيعملوا surgeries، بس نص من الوقت هي بس ميك اب. ان شاء الله انتوا تحبوا الفيديو بتاعتي وتتعلموا حاجة جديدة، وبرضو ان شاء الله تفهموا العربي بتاعتي. العربي بتاعي مش وحش قوي بس مكسر، انتوا اكيد عارفين وسامعين هو مكسر شوية، بس انا بحاول. انا مولودة في مصر بس جيت امريكا وانا عندي 2 سنين، يعني اشكر ربنا ان انا لسه عارفة عربي بس مش مظبوط واحسن عربي. وكمان العربي بتاعي مصري، فلو انتوا مش مصريين العربي بتاعنا هيبقى مش زي بعض بالظبط، وحبة من الكلمات اللي احنا بنقوله مش زي بعض خالص، بس that's okay. ان شاء الله انتوا تفهموا عليا، ولو مش فاهمين عليا اكيد هيبقى في ترجمة تحت هنا ان شاء الله. اوكي يلا. اول حاجة نعوزوها هي برايمر، والبرايمر important خالص عشان هتساعد الفاونديشن تثبت على وشك اليوم كله. انا بحب برايمر ملزق شوية عشان يقدر يلزق في الفاونديشن احسن، وكمان يقفل البورز بتاعتك تخليها شكلها صغيرة شوية. دهيت من فنتي بيوتي وحلوة خالص، وريحتها حلوة خالص. النكست ستيب ده اسمه color correcting، وبس تعملوه لو عندكم حبوب ملونة ولا زي تحت عيونكم مغمق شوية. فلو عندكم اي حتة حمرا كنت تعوزوا لون اخضر تعمل كانسل وتنظم اللون. بس انا عندي تحت عيني شوية غامقة dark circles هنا وهنا وشوية هنا، فانا اعوز لون برتقاني واحط شوية هنا واتعمل كانسل. شايفين الديفرنس بين اللاين دي واللاين دي؟ وبرضو احطها في اي حتة في وشي غامقة شوية، بتخبي بسرعة خالص. بعد بحط اللون بحب اروح بصوابعي وادوس اللون جوا عشان ما يبقاش تقيل على وشي. for foundation انا بحب use الديور air flash foundation عشان النوع ده full coverage خالص بس مش تقيل على وشك، بيبان زي جسمك بس احسن. مع الفاونديشن انا دايما بعوز بيوتي بلندر سبونج مبلولة شوية، وبعدين ده سبراي، فبس بعمله سبراي شوية. وكمان ما تنسوش الرقبة عشان مش عايزينها تبقى لون مختلف من وشك. دلوقتي للكونتورينج انا عاوز الانستازيا بيفرلي هيلز كريم كونتور كيت. الكونتور كيت هي كويسة بس دراي شوية، فانا عاوز مارجيكو اويل من تارتس ولا اي اويل تعوزوها كويس عشان تبقى كريمي شوية و easy to blend. بحط شوية بس نقطتين. الفرشة اللي انتوا عايزين تعوزوها تبقى زي دي ولا اصغر كمان، دي كويسة عشان دنس خالص، بس مش عايزين تعوزوا حاجة زي كده عشان فلمزي ودي مش هتشتغل خالص. ولا كمان ممكن تعوزوا بيوتي بلندر. انا خدت شوية على الفرشة وبحب ادوس على الفرشة كده عشان اخليها رفيعة اكتر. عشان تفتكروا فين تحطوا اللون صح، خدوا ايد الفرشة جنب خدك ومن فوق ودانك هنا، خليها تلاين اب لغاية بقك شفايفك من هنا، وديت بتمبلت عشان تعرفي فين تحطي اللون، عشان لو حطيتيها فوق شوية هتبقى شكلها وحش خالص، وكمان لو حطيتيها تحت شوية هتخلي وشك تخين ومش رفيع. وكمان هتحطي اللون لغاية عيونك من هنا، فآخر عيونك هنا هتحطي اللون لغاية الحتة دهيت. فالحركة دهيت هتخلي وشك يبان أرفع، وكمان هتديله لف. لو دماغك فوق هنا
كبير خالص دي important خالص، مفيدة خالص ليكي عشان اتخلي الحتة دهيت تبان اصغر كتير. بس انا راسي مش كبيرة من هنا فبحط شوية بس، مش لازم كتير، بس لسه لازم احط عشان تبقى connected. وكمان باخد نفس اللون واحطه تحت هنا، دي هتساعد كتير كتير خالص تعمل شادو وتخلي الحتة دهيت تبقى شكلها سكيني رفيعة كتير. هتساعد كتير لو الحتة دهيت تخينة شوية عندك، بس كمان لو مش تخينة هتخلي وشك يعني more structured وهتبان زي احسن كتير. انا بحب اعمل كده كتير خالص خالص. ممكن كمان تاخدوها هنا عشان ترفعوا شوية، ولو عايزين شفايفكم تبان اكبر ممكن تعملوا شادو هنا، وده بسرعة هتخلي شفايفك يبقى اكبر عشان بتعمل الشادو دهيت. برضو بحب احط اللون هنا واعمله كونكت كده، وده هترفع الوش والعيون كتير خالص. ودلوقتي للمراخير ببدل واجيب فرشة اصغر بكتير بس برضو سنترك، وببدأ فوق هنا من الحواجب زي كده. فانا بروح جنب الناتشرال ستراكشر بتاع مراخيري بس جوه شوية عشان تخليها رفيعة. والحتة دهيت هتساعد كتير مراخيرك تبقى شكلها صغيرة. مراخيري انا طويلة شوية من تحت بتخلص هنا، بس انا اعمل الخط هنا ادورها شوية. كلها لعبة بالميك اب والشادو، فما تحطي اللون الغامق ده في حتة هتعمل شادو وهتخلي الحاجة شكلها اصغر وارفع. فكده عملنا الكونتور وعملنا الشادوز بتاع وشنا. دلوقتي لازم نعمل هايلايت ونفتح الفيتشرز المهمة في وشنا. انا عاوز التارت شيب تيب عشان ده فول كفرج خالص خالص، بس دراي شوية، فكمان عاوز الميبلين ايج ريوايند، ده حلو خالص ورخيص. اول حاجة هنفتح تحت عيوننا، انا بحطها في حرف في كده عشان ترفع وشنا زي الكونتور، وبالميبلين بسرعة بعمل لها فيل جوه، وبرضو باخدها فوق هنا وجنب مراخيري شوية. وبرضو لو دماغكم من هنا صغيرة هتبقوا عايزين تحطوا كتير هايلايت هنا، بس لو كبيرة مش عايزين تحطوا كتير عشان دهيت هتخلي اتفتح شوية، ومش عايزين تحطوا كتير ولا هتخليها تبقى شكلها اكبر. انا مش عايزة اكبر ولا اصغر، بس بحط شوية بس عشان تفتح الحتة دهيت عشان عملنا كونتور. وانا اخده شوية بس تحت مراخيرنا، برضه هتاخدوه شوية هنا، برضه نفتح الحتة دهيت، وبرضه كمان تحت خدنا نحط شوية كده. دي هتساعد وشنا يبقى more structured عشان في النص جنب الكونتور. برضه دايما بحط كونسيلر تحت هنا، ودي هتدي ليفت لعيونك. ودلوقتي عشان نعمل بلند انا بعوز البيوتي بلندر، ولازم تبقى مبلولة شوية، وبعمل الهايلايت الاول. لازم تدوسوها جوه جسمكم كده وما تعملوش كده، دوسوها بس عشان مش عايزين اللون تتحرك من مكانها. كده خلصنا الكريم كونتور، بس عشان هي كريم لازم نعملها set بباودر عشان ما تعملش ترانسفير. انا بعوز اللورا مرسير ترانسلوسنت باودر عشان ما عندهاش لون و very thin، مش هتبقى تقيلة على جسمك. بحطها بالبيوتي بلندر تحت عيوني وعلى الجنب بتاع مراخيري. اما تعوزي الباودر ده عشان تعملي بيك لازم تدوسيها في جسمك وتعوزي كتير وتخليها تقعد كده. وكمان هنحط شوية على مراخيرنا، ناخدها كده وتحت خدنا كمان، دي هتساعد الكونتور تبقى أجمد. وكمان شوية هنا، كل حتة حطيته الكريم هايلايتر لازم كمان تحطوا باودر عشان
الهايلايتر ما تمشيش من مكانها. وانا بحب اخد شوية واحطهم هنا عشان دهيت الحتة اللي بتعمل ماركة اما تضحكوا. ودلوقتي بجيب فرشة كبيرة وسوفت، دهيت حلوة عشان عندها دوم شيب فحلوة تحت العيون. وانا اعمل كده خفيف خالص خالص الحتات اللي حاطين الباودر ما عدا تحت العين، وهنا هنخليها تعمل بيك شوية. البيك يعني تسيبي الباودر ده على الكونسيلر على قد ما تقدري عشان اما تشيليها تخلي الحتة دهيت فاتحة خالص وحلوة خالص زي اير برش. بعد ما استنينا شوية انا اشيل الباودر. فزي ما حطينا باودر على الهايلايتر برضه لازم نحطه باودر على الكونتور. انا دايما بعوز البنفق هولا برونزر، انا بحب ده خالص خالص. وعشان نحط البرونزر انا بحب اعوز الفرشة دي عشان مش كبيرة خالص ولا صغيرة خالص وكمان مدورة فهتساعدنا في البلندينج. نفس الحتة اللي حطينا الكريم كونتور هنحط الباودر كونتور. لازم تحطوها بايد خفيفة خالص خالص عشان تبقى بلندد وما تحطوش كتير. ولمناخيرك برضو هتبدلي الفرشة صغيرة ودنس وهتساعدك لو هي طويلة شوية من الجنب، وهتعملي زي عملتي بالكريم كونتور. ما تنسيش تجيبيها فوق لحواجبك عشان تبقى شكلها حقيقية شوية. وبرضو نفس الحاجة هنقصر المناخير ونصغرها باللاين ده. وبعدين بعملها بلند بأي فرشة صغيرة وفلافي زي دي عشان اللون ما يبقاش جامد خالص. دلوقتي لازم احط لون في وشنا، فانا عاوز البلاش اسمه Desert Rose by MAC. اي فرشة حجمها زي ده وفلافي تشتغل كويس. وبحب اسمايل عشان اشوف فين احطها على خدي. وبعدين احسن حاجة هي highlighting. انا بحب اعمل ميكس بالهايلايترز بتاعتي، ده هي Dose of Colors Fuego Desi and Katie، وده هي Champagne Pop Jaclyn Hill by Becca. انا عاوز الفين برش دي عشان احطها واحطها خفيف خالص خالص فوق هنا على العظم بتاعت خدي. highlighting هتخلي شكلكم منور خالص، وهو مش natural بس اما تحطوه على وشكم بيخلي وشكم شكله natural شوية. وبفرشة صغيرة خالص وفلات انا اخد شوية واعمل highlight على مناخيري للبريدج، اخده تحت واعمل نقطة هنا، وبعدين اخد صباعي واعمله بلند شوية، وبرضه اخد شوية هنا على شفايفي، ودي هتخليها شكلها كبير شوية. وكمان تحت حواجبنا شوية عشان نرفع وشنا وعيوننا وعشان نفتح عيوننا الانر كورنر بتاع العين. ولما نخلص بالبرودكتس مهمة خالص نعوزه السيتنج سبراي. انا عوزت الاربن ديكاي سيتنج سبراي، والسيتنج سبراي مهمة خالص خالص عشان احنا عطينا layers كتير على وشنا، ده يخلي الlayers كله one، فيخلي الباودر والكريم يعني ميكس مع بعض ويبقى شكله زي one layer، وكمان هيساعد المكياج يقعد على وشك اليوم كله. ودلوقتي هحط رموش، ده هي هدى بيوتي لاشز. بحب هدى بيوتي لاشز كتير كتير وبحبها هي كمان عشان هي amazing beauty influencer وكمان amazing Arab businesswoman. وهحط شوية Maybelline Lash Sensation Mascara. وأخيرا أعوز هدى بيوتي Liquid Lipstick in Bombshell. اخيرا خلصنا. ان شاء الله انتوا حبيتوا الفيديو وتعلمتوا حاجه جديده. لو حبيتوا الفيديو اعملوا thumbs up وسبسكرايب للشانل بتاعتي لو already مش subscribed، وبرضو اعملوا comment قولولي لو انتوا حبيتوا الفيديو العربي باللغه العربي، ممكن اعمل تاني لو حبيتوا. انا حبيت خالص اعمل الفيديو ده هو او كمان represent my Arab culture my Egyptian culture
ان شاء الله انتم فهمتوا شوية عليا. شكرا خالص اللي انتم اتفرجتوا على الفيديو بتاعتي. باي beauties. أكتر jeez, what am I trying to say? أخرت as long. It's not coming out. It's not coming out. على قد ما تقدري. Is it برتقاني? Is that how you say orange? برشا زي كده. برشا. No, that sounds like a 5-year-old said it. How do you say smile in Arabic? There's not. That's sad. هنا على شفايفي. بجيب برشا. فإن شاء الله أنتوا تحبوا الفيديو بتاعته. العربي بتاعي متخسر.